احلى طبق كشري ده ولا ايه؟ احلى كشري مصري هتعمليه. لو عايزه تعملي طبق كشري حلو زي ده كده وشكله يفتح النفس ويجر الريق، تعالي معايا ندخل الفيديو ونشوف هنعمله ازاي. اول حاجه قبل ما ندخل الفيديو ما تنسيش بقى نصلوا على النبي وتحطي لايك للفيديو وتعملي اشتراك في قناتي لو انت لسه ما اشتركتيش وكنتي اول مره بتشوفيني، ففضلا وليس امرا اشتركي عندي في القناه عشان يوصلك كل جديد. اول حاجة هنعملها في الفيديو هنبدأ نقطع الطماطم. انا جبت الطماطم وغسلتها كويس جدا ونضفتها وبقطعها في الخلاط علشان نفرمها ونحطها على النار تستوي، لان الصلصة دي بتاخد وقت في السوى، فهي اول حاجة لازم نبدأ بيها. على بال ما نكون خلصنا الحاجات اللي جنبها بتكون هي استوت واتسبكت كويس، علشان الصلصة كل ما بتسبكيها كويس كل ما بتطلع حلوة معاكي وجميلة وطعمها حلو. فعلشان كده بقولك انا بدأت بيها اول حاجة. طبعا هضرب الطماطم في خلاط كويس جدا لحد ما تبقى ناعمة معايا. انا مش هصفيها ولا اي حاجة علشان بعد ما هتستوي انا هديها فرمة كده بالهاند بلندر وهتبقى ناعمة وما فيهاش بذر وما فيهاش اي حاجة، هتبقى زي الفل. هتشوفوا معايا دلوقتي انا هعمل ايه. بعد ما فرمت الطماطم حطيت مية على النار تغلي علشان نسلق المكرونة بتاعة الكشري، وعلى نار تانية حطيت جنبي حلة وحطيت فيها حتة من السمنة او من الزيت او زبدة، يعني اللي بتحبيه واللي بتطبخي بيه حطيه. علشان هحط بقى التوم وهسويه علشان هنطش عليه الطماطم. حطيت بقى حتة من التوم المهروس، وهنشوحها كويس جدا لحد ما تحمر. ويستحب ان انتي تديها لون حلو كده غامق علشان تخلي الطماطم بتاعتك حمرة وحلوة. وهنفضل بقى نشوح في التومة لحد ما تحمر وتاخد اللون الأحمر الجميل. مش هقولك اللون الأصفر، أنا بقولك عاوزاها تحمر معايا علشان تخلي الطماطم لونها أحمر وحلو. وهنزل بقى عليها بشفشة الطماطم اللي أنا ضربته، وهبدأ بقى أنزل التتبيلة بتاعة الصلصة. هحط شوية من السكر لأن السكر ده بيخلي الطماطم مفيهاش حموضة وبيديها طعم حلو. وهحط الملح بتاعي وكمان هحط البهارات اللي أنا بحبها. أنا حطيت كاري وحطيت كزبرة وفلفل أسود وحطيت بابريكا وجنزبيل وأي بهارات انت بتحبي تحطيها حطيها عادي جدا. كمان أنا حطيت قرن واحد من الشطة علشان مش عايزاه يبقى حراق قوي، علشان طبعا عندنا اطفال صغيرة، فعايزاه كده يبقى سبايسي نوعا ما شيء بسيط. كمان نزلت عليهم بحتة من البنجر علشان تدي الطماطم بتاعتي لون احمر جميل ويكون لون طبيعي وحلو مفيهوش اي اضرار. كمان البنجر مفيد علشان الانيميا، فيستحب ان احنا نحطه كده في اكلاتنا عشان نستفاد بيه. وجهزت بقى المكرونة بتاعتي اللي انا هسلقها. جبت المكرونة الاسباجيتي وكسرتها بالشكل ده عشان المية بتاعتي غليت، وهنزل عليها بالمكرونة. زي ما انتم شايفين اول ما المية غليت حطيت عليها معلقتين من الزيت وشوية من الملح ونزلت عليهم بالمكرونة بتاعتي. وكمان نزلت المكرونة الصغيرة عادي جدا نسلقهم مع بعض علشان يعني نوفر مجهود ونوفر حلل والكلام ده كله. فمش هيحصل اي مشاكل، انا متعودة كده بعملهم مع بعض على طول. وادي الصلصة بتاعتي بتتسبك بسم الله ما شاء الله. وسبت المكرونة بتاعتي على نار هادية تستوي، بس حبيت اظبط البوتاجاز علشان العيون مش مناسبة. يعني حطيت الحلل على العين المناسبة ليها وبعد كده هشتغل على العين الفاضية. ده عدس انا غسلته كويس جدا وعبيت عليه مية وحطيت عليه شوية من الملح وحطيته طبعا على النار علشان يتسلق. طبعا الكشري ما يحلاش من غير العدس البني. وعلى نار تانية بقى جبت الحلة بتاعتي وحطيتها على النار وحطيت عليها شوية من الزيت لحد ما الزيت بتاعي يسخن. بقلب المكرونة جنبي كل شوية علشان ما تلزقش في الحلة. وكمان الصلصة عندي على النار شغالة اهي بتستوي ما شاء الله. واول ما الزيت بتاعي بيسخن بنزل عليه بالشعرية. انا هحمر الشعرية طبعا وهحط عليها الرز برضو. دي استفادة يعني توفيرا للحلل والمجهود، برضو كل حاجة بنعملها مع بعض. انا بعمل الشعرية والرز مع بعض، وبعمل المكرونة الاسباجيتي والمكرونة الصغيرة مع بعض، وطبعا بسلق العدس وبعمل باقي الحاجات التانية لوحدها. انما فكرة الكشري بتاع الحلة الواحدة ده انا ما بفضلهوش بصراحة وما حبيتهوش، بيطلع معجن ومش حلو وطعمه بيبقى تقيل ورخم.
ادي المكرونه بتاعتي بعد ما استوت وصفيتها وبردتها، وادي العدس كمان استوى، وادي الصلصه بتاعتي والرز وكل حاجه تقريبا خلاص استوت، يعني بدأنا نشطب الكشري بتاعنا. بس ايه، جبت الصلصه وفرمتها كده فرمه بالهاند بلندر علشان انا بحبها تبقى ناعمه قوي، ما تبقاش كده فيها يعني حاجات. بحب الصلصه اتدلقت مني، انا اسفه جدا. هنضف طبعا الحاجات دي وهرجع بقى اشوف الصلصه بتاعتي. زي ما انا قلت لكم ما بحبهاش، بحبها تبقى ناعمه، فاديتها كام فرمه كده بالهاند بلندر، وكمان عشان البنجر اللي انا ضربته فيها. وهرجعها تاني على النار علشان هتاخد كام غلوه كده علشان لونها يرجع يحمر تاني. وجنبي بقى هشوف البصله بتاعه الكشري، طبعا لازم نعمل تحميره البصله الحلوه اللي بتديه طعم ونكهه. هجيب بصلتين وهقطعهم كده تقطيع عشوائي علشان نحمرهم في الزيت. طبعا البصلة من الحاجات المهمة جدا في الكشري، وهي اللي بتديه طعم ونكهة جميلة جدا، فلازم طبعا نعمله. خلاص انا خلصت تقطيع، هجيب عليهم شوية من الدقيق، وهنبدأ نفركهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده لحد ما الدقيق كده يتغلف حوالين البصل، وبعد كده هننزلهم في الزيت الغزير. ما تنسيش بقى وانتي بتتفرجي تحطي لايك للفيديو، وكمان هستنى تعليقاتكم الحلوة، بحب تعليقاتكم جدا. هنبدأ بقى نجهز الدقة بتاعة الكشري على بال ما تكون البصلة بتاعتنا اتحمرت. هنجيب كوباية من المية او على حسب الكمية اللي انتي عاوزة تعمليها، وهنحط عليها عصرة ليمونة وشوية من الخل. انا ما بكترش خل قوي علشان بحس طعمه بيحدق قوي. وهحط بقى شوية من الكمون والكزبرة وشوية من البابل. وادي البصل بتاعنا خلاص استوى. مقرمش وحلو، انا ما بحبهوش يحمر قوي علشان طعمه ما يبانش محروق، بحب لونه اصفر كده وحلو. وجبت بقى على النار حطيت تومه وشويه زيت وشوحتهم كام تشويحه، ونزلت عليهم بخلطه الميه والخل والليمون اللي انا عملتها. وطبعا حطيت لهم ملح واديتهم كام غلوه ونزلتهم من على النار. ودي بقى الدقه بتاعت الكشري الجميله اللي هتفتح نفسك على الكشري. وهنغرف بقى طبق الكشري بتاعنا علشان جوعنا خلاص وعصافير بطننا بتصوصو. احلى طبق كشري هتاكليه بالطريقه دي، جربيه وان شاء الله هيعجبك. اول حاجه طبعا هنغرف الرز من تحت، وبعد كده هننزل عليه المكرونه. طبعا الكشري لازم يبقى كامل من كل مكوناته، ما ينفعش تخلي حاجة ناقصة، لان هو اصلا كشري فهو خربطيطة كده، حاجات بناكلها في بعضها فكلها بتحلي بعض. انا بقى كان ناقصني البليلة، للأسف البليلة خطيرة جدا في الكشري بتخليه تحفة وانا بحبها موت، بس للأسف ما كانش عندي، فما حبيتش ان انا اوقف الطبخة علشان حاجة، قلت مش مشكلة. فاهم حاجة برضو الحاجات الأساسية كلها تبقى موجودة عندك برضو. قلت كفاية العدس والبصل والدقة والصلصة الحلوة بتاعتنا دي، واحلى صلصة واحلى طبق كشري زي ما انتم شايفين اهو، بسم الله ما شاء الله. حطيت المكرونة وحطيت عليها الصلصة بتاعتي الجميلة الحمرة دي الحلوة. وهنحط بقى العدس الحلو ده، طبعا العدس من الحاجات برضو اللي بتخلي الكشري طعمه جميل وما يتاكلش من غيره. وهنحط شوية بقى من البصل الحلو المقرمش اللي احنا عملناه حوالين الطبق زي ما انتم شايفين. هنحط بقى شوية من الدقة الحلوة بتاعتنا، انا ما بحبش اكتر قوي، يعني بحب كده تبقى نكهة خفيفة. واحلى طبق كشري هتاكليه هتاكلي صوابعك وراه، ما شاء الله عليه، كان خطير خطير، مش قادره اقول لكم قد ايه، بسم الله ما شاء الله. والولاد اكلوا وعجبهم جدا وفضلوا يقولوا لي تسلم ايدك يا ماما، تسلم ايدك يا ماما. يعني ما شاء الله كان زي العسل، الحمد لله، نعمه وفضل من عند ربنا، وبألف هنا وشفا على قلوبهم يا رب. جربوا الطريقه دي وان شاء الله هتعجبكم باذن الله. وما تنسوش تقولوا لي في التعليقات اذا كانت عجبتكم ولا لا. هنزود بقى صلصه مكان الصلصه اللي احنا غرفناها علشان هنرص الأكل على الصينية وهناكل بقى، وبألف هنا وشفا على قلوبكم. وتعالوا بقى اتفضلوا كلوا معانا أحلى طبق كشري من إيد أم يوسف. يلا بقى أنا هسيبكم وهروح أكل طبق الكشري الجميل ده. وخلاص الفيديو بتاعنا خلص، ما تنسيش بقى تحطي لايك وتعملي اشتراك في القناة، واستنوني في فيديو جديد من يوميات أم يوسف. أشوفكم على خير، مع السلامة.